الرحمن الرحيم. دي المحاضرة الخامسة، الكمبيوتر and its applications، جامعة القاهرة كلية الصيدلة. الهاردوير سيستم زي ما قلنا مكون من الرسمة دي تمثل كل حاجة في الكمبيوتر. عندي الكمبيوتر سي بي يو سنترال بروسيسنج يونت، الانبوت يونت، الاوتبوت يونت، والسكندري ستورج يونت. الكمبيوتر سي بي يو اتكلمنا عليها، الانبوت يونت اتكلمنا عليها. النهارده ان شاء الله نتكلم على الاوتبوت يونت، وبعد شويه نتكلم على السكندري ستورج. نشوف بقى ايه الاوتبوت ديفايسز. مونيتورز ديفايسز اللي هي المونيتورز زي ما بنحط بتاع البتاع الكبير كده في المبلص وله وقفه كبير جدا، ده كان بيديني حاجه اسمها سوفت كوبي. سوفت كوبي يعني ايه؟ كوبي طالعه ما اقدرش امسكها، فهي عباره عن حاجه بشوفها على الشاشه ولو طفيت يبقى راحت مني السوفت كوبي. البرينترز بتديني هارد كوبي. هارد كوبي يعني ايه؟ بتطلع ورقه والورقه بقدر امسكها في ايدي واقدر امضي عليها واقدر استخدمها. في البلوترز ده بتدي رسومات كبيره، خصوصا الرسومات الهندسيه. بلوتر تقدر ترسم كيرف طالع نازل وحاجات مش خطوط عاديه او ساعات. وبعدين في الفويس ديفايسز زي ما بنتكلم في التليفون وبتدي لك صوتيات مع الحديث مع الاخراج، يعني تسمع ناس. وفي الفيلم ريكوردرز ده بسجل على افلام واقدر اشوفها على شاشه معينه. وفي سكرين مش بروجيكتور زي بتتفرج عليها في المدرجات، دي برضو اوتبوت ديفايس ممتاز. وبعدين كمبيوتر اوتبوت مايكروفون الكوم، ده عباره عن حاجه بنسجل عليها من الصفحات من المجلات العلميه، ونقدر نحط نشوف الكارت اللي ماسكه بين صوابع الست ده تلاقيه شايل كتاب كامل محطوط على هيئه صور في هذا المكان، وسهل ان انا ارجع له. كل بتوع قطع الغيار والكلام ده بيبقى معاهم الحاجات دي. الكوم ده الكمبيوتر اوتبوت مايكروفون، ويطلع الشيت المناسبه في المنطقه المناسبه، يحطها في الجهاز يقدر يشوف السبير بارت ويشوف ارقامه، الرقم السيريال بتاعه، ويقدر يجيبه في اي حته من المخزن، والكلام ده كله موجود فيه. نمسك بقى الفيديو ديسبلاي ديفايسز. ستاندرد تلفزيون ريسيفرز اللي هو اول حاجه العادي اللي احنا كنا بنشوفه، انا بتاعه هو ده ستاندرد تلفزيون ريسيفر. ده بيستلم فيديو سيجنالز من الاف ام برودكاست، بياخد الفريكونسي بتاع الاف ام. الفيديو سيجنالز دي لما بياخدها ممكن يحصل نوع من الديستورشن اللي هي الراديو فريكونسي اللي بيجي فبيأثر على الصوره. الديجيتال سيجنالز فروم كمبيوتر بتتحول ب ار اف موديوليتور راديو فريكونسي موديوليتور الى الشاشه بتاعتي، وتوديها على الانالوج انبوت من الانالوج اوتبوت انتو انالوج انبوت فور ذا تي في. يعني هي بتطلع على هيئه انالوج تخش في الايه في التي في. يبقى اذا الستاندرد تلفزيون ريسيفرز بتستلم الداتا وتدخلها على الشاشه اشوف. الريزوليوشن يعني الدقه بتاعت الشاشه بتاعت التي في سكرين بير لاين 40 حرف بالسطر، which is much، بس دلوقتي احنا ما بنحبش دي، ما بنحبهاش. بس عيبه انه بياخد الاف ام ريسيفر، ممكن ياخد اي ديستورشن من الجو المحيط، عربيه موتوسيكل معدي بتاع تلاقي الارسال يشوش معاه. الحاجه مونيتورز ودي طلعت مخصوص للكمبيوترز بعد كده، بقوا عاملين سنجل كلر سكرين، ويطلع عليها الكتابه بالاسود، يا اما اخضر بيطلع عليها الكتاب بالاسود، او امبر كلر اللي هو البرتقالي ده شاشات وبيتكتب عليها بالبلاك يعني، او تكون ظاهر بلاك والحروف
بالالوان دي، او الباك جراوند بالالوان دي والحروف بالبلاك. المهم المونوكروم مونيتورز دي بتشتغل بصور، ما بتحطش حاجات ملونه عليها. دي فيها هاير ريزولوشن، بدل ما تبقى 40 ممكن بتعمل 80 وساعات لغايه 132 كاركتر بير لاين، وده بيبقى مهم جدا. اللي قاعد بيقرا عاوز يشوف كويس جدا بيعوز مونوكروم مونيتور، واشتغلنا بيه فتره طويله. مونوكروم مونيتورز دي بيبقى جواه على سطحها فوسفورز موجوده في هنا. بعدين الفوسفورز دي عباره عن ايه؟ فوسفورس تيكتس، عشان لما النقطه تنور في الشاشه تقوم تدوس على الفوسفور الموجود، زي العقد او السبحه اللي بتنور في الليل. لما تتحط في الضوء تاخد الضوء وتعكسه لك، انت قاعد بعد كده الضوء ده اتقفل لكن انت ماسك السبحه شايفها، لانها بتقعد الفوسفور ده بيضيء لمده اطول كتير، ريمين فور لونجر تايم، وبالتالي طول ما هو منور يبقى بدل ما نقطه وتطفي ونقطه وتطفي ونقطه وتطفي، النقطه ما بتطفيش لانها الفوسفور بينور، فيبقى ما فيش عمليه الايه الزغلله اللي الناس بتشوفها في الحاجات اللي ما فيهاش الفوسفور ده اللي هو في بقى كومبوزيت مونيتورز الكبيره دي اللي هي كالر تي فيز، ودي بتشتغل برضو بكفاءه عاليه جدا، بس قدراتها على 40 كولم ليميتيشن، يعني الريزوليوشن بتاعها صغير، يعني بتاخدش غير 40 حرف واحد، وبرضو عيبها انها ممكن تاخد راديو فريكونسي انترفيرنسز، فتحصل تشويش في اثناء التشغيل. كالر مونيتورز بقى RGB، يعني ريد جرين بلو، دي هاي ريزوليوشن ديسبلاي، بيشتغل بطريقه بيحفظ فيها الالوان كلها او بيشكلها باستخدام اضواء احمر واخضر وازرق، ريد جرين بلو RGB. لما تحط مثلا الاخضر مع الاحمر يدي لك بني، الاخضر مع البلو يدي لك مش عارف تركواز، الحاجات كده اللي هو بيشتغلوا التلفزيونات الالوان كلها النهارده شغاله بحاجات زي كده. وبعدين في نيور مونيتورز اللي هم الفلات سكرينز، اللي هي بتعودنا دلوقتي في بيوتنا نجيبها بدل البتاع ابو بقليله ورا دي تحلقها على الحيطه. دي نيور تكنولوجي بتشتغل ب او اللي هو الكترو لومينيسنت ديسبلاي، ودي ما بتاخدش باور سبلاي كبير، او بالال سي دي زي ما قلنا قبل كده ليكويد كريستال ديسبلاي، برضه بالطريقه انها تدي الاشكال الملونه المحترمه جدا ولا تستهلك كهرباء كتير. البلازما جاز بلازما ديسبلايز برضه بيبقوا حاطين جاسز ارجونيه وحاجات زي كده جوه الشاشه بحيث انها تدي الالوان اللي احنا شايفينها قدامنا، وتبقى برضه وسيله لعرض شيقه للناس. البرنتد اوتبوت ديفايسز عندنا حاجات كتيره. paper documents are permanent, transportable, easy to copy، تعمل فوتوكوبي منها، difficult to inattentively erase. معاك عقد شريه، واخد عقد شقه، عقد بتاع، بتقدر تصوره او تطبعه على البرنتر وتاخد العقد ده تصور منه كوبيز وعمره ما بيروح بالشوط. ده بالنسبه نيجي بقى على الامباكت برنترز. امباكت يعني حاجه بتلطش وتخبط، امباكت يعني ضغط بيحصل نوع من الفلات برنتر، بتقعد يعني اما الهامر بتاع البرنتر يضرب على البرنت ريبون اللي هو شريط الحبر ويدوس على الورقه، او العكس في بعض الاحوال بيدوس على الورقه تخبط في حاجه حبر اللي هو في شاشه حبر تقوم ايه، او في شريط حبر تقوم يتكتب عليها حسب الجزء البارز من
الهامر شاكوش البارز، زي ما كنا زمان بنعمل، نجيب شيلن ولا حاجه ونحط عليه ورقه الفضي بتاع الشوكولاته وتضغط عليه تدي لك شكل الايه، الرسمه بتاعت الكوين اللي معاك. فبالتالي احنا بنعمل كده في البرينتنج، بتديني الورق المطبوع. في طريقه اخرى للامباكت برينترز اللي هي الدوت ماتريكس برينتنج ميكانيزم. يعني ايه دوت ماتريكس؟ مش عندي حرف مطبوع بحاله، لا، عندي عصيان جنب بعضيها من 9 بنز او 24 بن في الطول والعرض معقولين، يعني 3 في 3 او يعني ما يقابل ده في 24، عشان لما الضغط دي تطلع تدوس على الشريط، يبتدي ارسم بيها الحاجه، الحرف اللي انا عاوز اعمله. ميزتها ايه؟ ان خروج البين ده ودخوله اسهل كتير من ان انا اطبع بقالب كامل من الحرف. فكانت بتديني البرنترز السريعه اللي احنا بنستخدمها. سوليد فونت برنترز اول حاجه اللي هي الكونفنشنال تايب رايتر، وحاجه اسمها ديزي ويل اللي هو ليتر كواليتي. ديزي ويل يعني زي ما شايفين هنا في ايه، حروف مكتوبه، ودي اللي بتدوس على الورقه وبينهم ايه، شريط الحبر. فعلى قد الحاجات البارزه بتترسم على الورقه، ودي بتديني فيري لو سبيد، تشتغل في فيري لو سبيد، يعني من 30 ل 80 كاركتر بير سكند، احنا بنعتبرها لو سبيد 30 ل 80 في الثانيه. سي بي اس، سي بي اس دي يعني كاركتر بير سكند. طبعا الاوتبوت بتاعها بالنسبه لي هاي، شكلها مطبوعه كانها في المطبعه. الدوت ماتريكس لا، مختلف. Printed characters are constructed by activating one or more vertical rows of pins. وبتدي is much faster، فبتدي من 200 ل 700 سي بي اس. النهارده في حاجات اضعف كده، بس بتبقى يعني طبعا اغلى، الاسرع اغلى. الدوت ماتريكس بالنسبه للديزي ويل، عشان كده تلاقي كل واحد عنده برينتر غالبا عنده دوت ماتريكس برينتر. طبعا في الريجولار درافت كواليتي اللي هو الطباعه اللي هي المنقطه زي اللي فوق خالص هنا اهو، تلاقي كده دي معموله بسرعه، وبالتالي بتدي لك درافت كواليتي، يعني حاجه مسوده. انما لو انت حبيت تتقلها بتعيد على النقط دي، او بالاحرى بتعيد بين النقط دي، الدوس يقوم الحرف يسود جامد، يقوم يبقى باين اكتر من الاول. النيل ليتر كواليتي اللي بيقولوا عليها دي عباره عن اكتر، زي ما قلنا ب 24 بن بدل التسعه، عشان تعلم جنب بعضيها اكتر، بدل ما تبقى النقط بعيده عن بعضها يبقى جنب بعضيها، ويحصل مالتيبل باسز، يعني يضرب اول مره بال 24 فيرتيكالي جزء صغير من الانش، عشان تحتيهم يطبع تاني، يقوم يدي السوليديتي بتاعت الحرف، يديله قوه جنب. دول الدوت ماتريكس برينترز كان ايفن بروديوس جرافيكال ريبريزنتيشنز، وبعضهم بيعمل كلر. لاين برينترز دي هاي سبيد برينترز، يعني بيعمل الهول لاين في تايم، ينزل سطر مع بعضيه وعلى طول. البرينتنج سبيد بتاعه من 300 ل 3000 لاين بير مينت، سريع جدا. دلوقتي طبعا اضعاف كده ايضا. نون امباكت دي امباكت برنترز اللي هي فيها دق وفيها خبط وفيها بتاع. النون امباكت اللي ما بتعملش دوشه دي كذا نوع، اللي هو الكترو ثيرمال بتشتغل بالكهرباء، والثيرمال ترانسفير برنتر. الكترو ثيرمال دي بتبقى حاجات زي الستريب اللي عايز بتاخدها من عند البياع اللي بيطلعها من المكنه بتاعته. الكترو ثيرمال الورق حساس زي ورق الفاكس، اما يتلسع بالابره، الابره بتديله سخونيه يروح معلم الحرف. ثيرمال ترانسفير ده عباره عن انا عندي فيلم عليه
الوان مختلفه، اصفر واخضر وازرق، وبحيث ان انا لما بدوس عليه بيعدي على الثلاث الوان على فكره، بحيث ان الاجزاء المضغوط عليها او المتعلم عليها بتسيح فتطبع على الورق، تنزل على الورق، فبينزلوا الثلاثه ليرز فوق بعضهم، يدي لك الثيرمال ترانسفير برينترز. الانكجات برينترز دي عباره عن كتير قوي منها بستخدمها دلوقتي، موجوده في طابعات الالوان، بتبقى عامله زي البخاخ الصغير جدا جدا جدا، مايكرو ستريم، بحيث لما بتدي اشاره بيدوس يطلع رذاذ من الحبر ده في الحته اللي انت عاوزها بالشكل اللي انت عاوزه، يدي لك الايه الكالر برينتنج دوكيومنتس. وفي الليزر برينترز ودي مور اكسبنسيف، بتشتغل بالليزر. وفي بيج برينترز اللي هي بتطبع كميات كبيره في نفس واحد. الالكتروثيرمال زي ده كده، اللي هو the characters are burned onto a special paper by heated rods، ومع لو كوست وبور كواليتي، لكن بتشغل شغلانه مش مشكله زي الفاكس ماشين. الفاكس ماشين زي قدامنا. الحاجه اللي بعد كده اللي هو الثيرمال ترانسفير برينتر، زي ما قلت ريبريزنت ريلاتيفلي نيو تكنولوجي، ان احنا ترانسفير ثيرمالي فروم واكس بيز ريبون اونتو ا بلين بيبر. واكس بيز ريبون عليه الثلاث الوان، وانا بسيح منهم الاجزاء اللي انا عاوزها على بعضيها، فبتديني الشكل اللي بتديني هاي كواليتي جرافيكس، وبتديني ترانسبيرنسي اقدر اعرضها بروجكتورز. الانكجات من شويه بتضخ الحبر في small dots of electrically charged ink، وتدي لك الشكل اللي انت عاوزه، produce color output، وmaybe used as plotters and as transparency making machines، وده بيستخدم كتير جدا. الليزر برينتر بقى مختلف عامل شويه زي اجهزه الطباعه العاديه، لان هو اللي بيحصل انه عندي زي فوتوكوبيرز images by charging thousands of dots on a plate. في لوح معدني بيحصل له تشارج بالاشكال اللي انت عاوزها، very high intensity laser beam بيخش عليها، يقوم يسيحها وينقلها على الورقه اللي انت عاوزها، وبعدين بروديوس هاي ريزوليوشن تكست باسرع منه. طبعا هي اكسبنسيف، مور اكسبنسيف، عشان كده الناس برضه النهارده بقت سهله، كل واحد يعملها ويعملوا بيها كميات وكل حاجه. البيج بالنسبه برنت اب تو فيو 100 بيج، طبعا فوق 1000 دلوقتي في المينت، فبيدوني الطباعه السريعه جدا بالالوان العاديه او الالوان الملونه، وممكن على السطحين وش وظهر نفسها. البروسرز دي اللي بنعمل بيها الرسومات الهندسيه اللي بيجي يعملوا بيها دروينج لبعض الكتابات وحاجات زي كده. الام بتلف دائري والورقه بتلف حواليها بتحط فيها جواها. البلوترز اللي هو زي ده كده، بص تلاقي بلوتر زي ده ومنظره راكب مع بنز فايبر تيبت، يعني زي الوان، وبيتحرك فوق الرسمه وبسرعه سريعه جدا يرسم الكيرف اللي انت عاوزه طالع نازل، فبقى شكله يعني جميل جدا لو تتفرج عليه. الكتروستاتيك بلوترز اللي هي شغاله برضه بيطبعوا بيها الرسوم الهندسيه دلوقتي. الالكتروستاتيك بلوتر ده بيعمل جرافيكس فاست، بس الكواليتي بتاعته على قد حالها شويه، ما هياش عاليه، لانه الرسومات الهندسيه ما مش عاوزين فيها دقه في جمال اللون، وانما دقه في الرسمه. فبتشتغل بطريقه الكوبينج ماشينز، وفيها تونر بيت اللي هو الحبر الممرض ده، وده اللي بيشتغل عليه الطباعه. فالاجزاء اللي بتتسخن منها بنلزق فيها التونر على البيبر، فتقوم تسيح وتلزق على البيبر. في فويس اوتبوت ديفايسز، يعني حاجات لما تيجي تتكلم في التليفون يرد عليك التليفون ويقول لك ايه IM is 66815 او the number you have reached is temporarily out of service. دي اللي طول النهار بنسمعها
استمري ابطال. ايه الفكره؟ الرقم مرفوع معجبه كده، من فضلك حاول بعد فتره. جايه ازاي دي؟ احنا مسجلين الكلام ده، والماشين لما بتجيلها الامبلس دي بنتكلم عليها كانك انت سمعتها، فتفهم لما يقول لك بالديجيتال سيستم لما تفهم. هي عباره زي الكاميرا، وبتسجل عليها الايمجز 35 ملي سلايدز ترانسبيرنسيز وحاجات زي كده، فبنستفيد بيها بنعمل كتالوجات ونعرضها على الزبون، ويقدر يحمل لو عاوزه هو في المكان بتاعه زي في الصيدليه ممكن، بس في الصيدليه بتبقى انت عاوز ايه؟ حاجه تبان لك انت مش للناس يعني. بتشتغل في الميديكال ايمجنج وفي الكاد اللي هو كمبيوتر ايدد ديزاين. نيجي على السكرين ايمج بروجيكتورز اللي احنا بنشوفها، الشاشه اللي بنعلقها فوق ونطلع عليها المعلومات بتاعتنا من ترانسبيرنسي عشان تشوف بيها. يطلع جرافيك ايمجز فروم ذا كمبيوتر اونتو لارج تي في سكرين، وانت بتشوف كل حاجه باجمل ما يمكن، وتقدر تتابع المحاضره. ودي الداتا شو اللي بنحط عليها السكرين بتاعتنا، او النهارده بتطلع من داخل الكمبيوتر جوه من غير اي مجال. الكمبيوتر اوتبوت مايكروفون ده اللي بقول عليه مهم جدا، بيعمل داتابيز عاليه جدا، مايكرو فيلم ومايكرو فيش، بتسجل عليه مجله علميه مئات الصفحات او عشرات الصفحات على حته ورقه قد اللعبه، تخزن كميات كبيره جدا في يعني حته الكوبي الشيت اللي هي من 10 ل 15 سم الكارت بالسالي كده، تقدر تاخد 270 فريم، 270 صوره متصغره عليها، وبالتالي لما تحطها في الجهاز تقدر بتنشر على الحته اللي انت عاوز تقراها، تقدر تقرا المجله بالكامل وهي كلها في جيبك، تقدر تحطها في المحفظه. ما فيش اي مشكله. مايكرو فيش از وات يوزد فور كاتالوجز، وفي الصيدليات خصوصا في بلادنا هذا منفصل دراج ريفرنسز وكلام. أشكركم كثيرا، وأتمنى على الله أن يكون في هذه المحاضرة